حشومه وعيب وعار. اش هاد الزمان ولينا عايشين فيه؟ السيد تسلل المكتب ديال محامي واعتدى على الكاتبة ديال المحامي اللي هي المساعدة ديال المحامي اللي كتكون في البيرو. وكيف ما كيعرف المجتمع المغربي، في اي بيرو دخلتي ليه ديال اي محامي كتكون فيه واحد الكاتبة ولا مساعدة، هي اللي كتقول لك اشنو بغيتي يا سيدي، وكتقدمك للاستاذ. كان الاستاذ عامر كتقول لك ريح، خذ لك واحد الراحة نفسية. وكنشوفوا واحد راس طارو جات عندها على السيدة مسكينه واغتصبها. وهذا الشيء اللي ولينا كنشوفوه دابا حاليا، وهاد التعدوات راه حشومه وعيب وعار. سيروا اتقاو الله في الانفس ديالكم، حيت هاد الكاتبة ديال المحامي الا جينا نشوفوها غنلقاو احسن منك انت. على الاقل هاد السيدة كدير واحد الواجب وطني في القضاء المغربي. لهذا الرسالة ديالي للقضاء المغربي النزيه، هاد السيد هذا اللي اعتدى على هاد الكاتبة ديال المحامي خاصو يتعاقب اشد العقوبات، باش بحال هاد الانواع يبقاو عبره لوحدين اخرين. وتحياتي للقانون المغربي النزيه، حيت الحمد لله حنا في واحد الارض اللي فيها واحد القانون في المستوى، وعندنا الحمد لله واحد الناس اللي في المستوى، والفضل ديما كيرجع لله وكيرجع لسيدنا والاسرة العلوية والمسؤولين الكبار اللي ساهرين على هذه الارض السعيدة. لهذا حنا عندنا واحد الثقة كبيرة في القضاء النزيه ديالنا وفي القضاء المغربي. لهذا هاد السيد اللي تعدى على هاد الكاتبة ديال المحامي خاصو يتعاقب، خاصو يتحكم عليه بالقانون ديال 507 باش يبقاو العبرة لوحدين اخرين. حيت هادشي اللي ولينا كنشوفوه الاخوان راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حشومه وعيب وعار. السيدة خدامه في المكتب ديالها، الله اعلم مسكينه اش من ظروف عندها، وتجي تا يا راس طارو تعدى عليها بلا موج وبلا شرع. راه حشومه وعيب وعار. والرسالة حتى للشباب المغربي، راه حنا الحمد لله شباب قاري وواعي، والشباب اللي عارفين القانون وكنحترموا القانون وعارفين بيننا وبين الله. بحال التعدوات راه ما خصهمش يكونوا. لهذا ديروا عقلكم، راه القانون فوق من الجميع. مني غتلقى راسك معتقل ومطبق عليك القانون غتندم، ولكن هذاك الندم ما غينفعكش وليدي. لهذا كنتمنى الرسالة توصل للشباب، وكنتمنى الرسالة توصل للقضاء المغربي النزيه. وهنا غنقول لكم الله ينصر سيدنا والله يطول عمره والله يشافي لينا والله ينصر الاسرة العلوية، وكل تضامن مع هاد الشابة هادي اللي وقع عليها هاد التعدو. وسالينا وسالات حفلة.